Donc ما تنساش باللي t'encaisser 3 buts في 20 minutes début de la rencontre، راح ال moral تاع les joueurs كاع طاح. Mais الحمد لله، وين en deuxième mi-temps كانت une bonne réaction، donc عرفنا كيفاش نسجلوا زوج اهداف. لو كان لعبنا ب la manière تاع la deuxième mi-temps en première mi-temps، كنا قادرين moins نخرجوا ب un match nul. Donc واش راح نقول لك، les joueurs يعطيهم الصحة على المجهودات. على بالي بلي حل المهمة ما حش تكون سهله. الحمد لله، ال classement وين اللي اليوم يلعبوا تحتنا كاع خسروا، ال classement قاعد هو هو. عندنا match. المباراة المقبلة شباب مشريه، تنقل جد صعب. على بالي تنقل جد صعب. ان شاء الله on va faire le maximum باش نديروا résultat positif. الحمد لله. انا واش نقول الناس لازم توقف مع هاد l'équipe. مازال 9 ماتش، 9 ماتش هادو يقدر يصرى، تقدر تربح كاع les matchs، تقدر تخسر كاع les matchs. Donc ال public يعطيهم الصحه، اليوم وين جاو عاونونا، يعطيهم الصحه. ان شاء الله نديروا يد في اليد ان شاء الله باش نسلكوا l'équipe هذه.